بونجور تو الموند، مرحبا بكم في القناه ديالي. وكالعاده كنتو ديروا الفيديو نسيتو ديروا لايك، ديروا ابوني وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. واليوم غادي نديروا اون ريسيت تري سبيسيال، غادي نديروا ليغو. الا كيعجبكم لي غوفر تابعوا هذا الفيديو باش تعرفوا كيفاش تصايبوهم. غادي تحتاجوا 50 غرام تاع الدقيق، نص كاس تاع الزيت، 25 غرام تاع سكر سنيده، بيضه وحده، ساشي ديال السكر فاني وخماره حمراء و250 ملل تاع الحليب. غادي نبداو بالتهريس ديال البيض ونزيدو عليه السكر، وراه غادي نخلطو. نخلطو مزيان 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 مزيان. بعد ما خلطناه نزيد الحليب كامل في دقه وحده ونعاود نخلط، ونزيد عليه الزيت وساشي تاع سكر فاني. عرفت واحد الناس ما كيطلق هذاك السكر فاني زوين، كنبغي تشمو، عرفتو ريحه زوينه. وكنزيدو الخماره الحمراء والدقيق. ما غاديش ندير في دقه واحده، غنمشي شويه بشويه. ونعاود نخلطو، وعاد غادي نزيد الدقيق في دقه واحده، غادي نعاود تاني نعاود نخلطو. صافي، ها هي النتيجه من بعد ما خلط. ما خص يجيكم لا جري هكا لا قاصح. المهم ما خص يجي جري بزاف، ما خص يجي العكس ديال جري بزاف، ما يجيش ثقيل بزاف. وراني كما شفتوا راني خديت هذيك ديال الكوفر، الاله ديال الكوفر. خصكم تخليوها تسخن او موان 2 مينوت. وها هي دابا سخنات، غادي ندير لها الزيت. خصني ضروري هاد ليطاب عندكم تزقلوها، خص ضروري نديروا الزيت باش ما يتسخنش الكوفر. وبالنسبه هاد الكوفر غادي نعطيو لكم 5 ديال لي كوفر. هاد لا غوسيت درت لكم 5 ديال لي كوفر. الا بغيت 10 ديال لي كوفر دوبليو المقادير. وباش ناخذ لاباط استعملت انا ديال لا كلاص، ولكن تقدروا ديروا معلقات، تقدروا ديروا اي حاجه. وملي تمروا هذيك الاله ديال الكوفر خص كاع يبقاو هذوك الكحل، هذوك المربع الكحل خصهم كاع يبقاو يبانوا. وغادي ندير الجهه الاخرى. صافي، موراها ملي كنكون درتهم كنسد عليهم ونخليهم يطيبوا اونفيرون هكا 6 دقائق. صافي، ها هما طابوا 6 دقائق. موراها غادي نقلبوهم. ما خصناش نقلبوهم شي حاجه ديال الحديد باش ما يخبشوناش الاله، اما هكا السيليكون ولا بلاستيك ولا كيردون اللي كان، المهم ماشي شي حاجه حديد. صافي، حنا قلبناهم وغادي نعاودو نسدو نتسناو واحد 3 دقائق، عاد نحطهم في الطبسيل باش تطيب حتى الجهه الاخرى. صافي، على ريحه كتلقى زوينه، دوما ما تقدرش تشموها. وعلى حسب لا ديكوراسيون غنستعمل كريم شانتي او شوكولا. دابا هاني درت الشوكولا ديالي وغادي نزيد عليه غير هذيك الفوقانيه لا كريم شانتي. صافي، ها هو لو ريزلتا فينال. كنتمنى يكون عجبكم. عرفتوا الريحه زوينه. وكالعاده متنساوش ديروا لايك، ديروا ابوني وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد في القناه انستغرام ديالي والتيك توك ديالي. بسلام عليكم.